اليوم السبت وغادي نمشيو لسوق السبت ولاد النمو. كيف العادة غادي نديكم معايا باش تشوفوا الاجواء ديال الخدمة وكيفاش كندوز نهاري في هذه الشمس هذه وفي الخدمة ديال الصباح. نتوكلوا على الله. شديت الطريق للسوق مع 6 ديال الصباح. المهم كانت هذه هي الدخلة ديال السوق، وصلت للبلاصه ديالي اللي كنحط فيها هذه. واول حاجة كيف العادة غنديرها هي غادي نمشي نفطر. مشيت انا ويوسف فطرنا بمسمان اتاي، المهم فطور متواضع على قد الحال. من وراها مشيت نيشان عند محمد باش ناخذ من عنده شي حاجة ديال الجملة. كانت خاصني شي سلعه ماشي كثيرة، ولكن المهم كانت خاصني شي سلعه. صافي دابا راني هناخذ سلعه، مشيت عنده كيحسب ليا وقاد ديال المسائل. صافي وجمع ليا الدري يوسف السلعة في الميكا ديالي. صافي الخوت دابا سالينا جميع ديال السلعة. تعامل معنا محمد، عطانا هاد اللعيبات، هاد جوج بانكات هادو باش نديرو فيهم شي سلعه صغيرة جنا. المهم دابا نمشيو نفرشو ونتوكلوا على الله. تقل يوسف. صافي الخوت انا وصلنا للبلاصه ديالنا. صافي بديت كنفرش، كنهبط هاد الشباكيات كنحطهم هنايا، كنهبط ديك السلعة. ايوا صافي المهم معاونين انا ويوسف تنهبطوا هادشي. دابا تندق في هاد الوسط باش نديرو فيه المظل. كاينه واحد الشمس اللي بزاف اليوم. هاد السيد عطانا هاد الكرموس هادو، الله يجازيه بخير، كيتفرج فينا الا كنشوف هاد الفيديو، شكرا بزاف. المهم هنا تفرقعت لنا هاد الميكا، كنقلبوا لها على الحل، كنكونوا خدامين عاد كيبداو الناس يجيو. عرفتي الخوت خدام، بغيت نتقب واحد اللعيبة، واحد المانك هذا كيعطيني السيد الصباح، عرفتي وانا نتقب بيديه، عرفتي تقبات نيشان بالموز داك الحر واش بركت فاش تقب ليا صبعي. ها انتم شوف صبعي كيولاو بتقوب. ايوا صافي اخوتي كملنا الخدمة ديالنا. المهم خدامين تحت هاد الشمس هادي، ولكن مع ذلك الصبر وهادي. وهاد القيطون هذا راه كيدير شوية الظل، راه كيكون صعيب واحد شوية، ولكن مع الوقت راه كتيسر الحمد لله. المهم دابا راه حنا خدامين مستمرين في الخدمة ديالنا، معاونين غير انا ويوسف. السي محمد ما بقاش معنا، سهل عليه الله في حاجة اخرى. ايوا صافي الخوت حنا غاديين دابا ميسرين الحمد لله، رانا معاون انا ويوسف وميسرين، والله يجيب تيسير لاي واحد تيجيب حلال. وما ننساش نشكركم واحد واحد، يعني كاع الناس اللي كيجيو عندي راه كنشوفكم، شكرا بزاف لكل واحد جا سلم عليا وقال لي شي كلمة زوينة. المهم الناس راه مجموعين وحنا راه خدامين، وكيف عارفين فاش كتكون داير ثمن مزيان وعندك بلاصة اللي زوينة راه كيبغيوك الناس وكيتقدموا عندك. 12 ونص الاخوان، لاول مرة في سوق السبت كيجيو عندي بزاف ديال الناس، بنات، عيالات، كبار، صغار، رجاله، دراري. شكرا بزاف لاي واحد جا، واقسم بالله الا شرف ليا. والناس اللي كيشوفوني ما تيقدروش يزعموا يجيو يسلموا عليا، غير جيوا صاحبي راه عادي، حتى شكون هنا. المهم هادشي اللي كاين، نكملوا الخدمة دابا. وبزاف ديال الدراري خوتي كيسولوني على هاد الخدمة هادي وتيبغيو يبداو تما حاجة ديالهم، تنقول لك غير يسر، غير ما تخافش واستمر وراه غيكون. عرفتي اليوم الخوت ديال الكوارث، قبيلة ضربت صبعي ودابا بكثرة الحرارة عرفتي رعفت وما بقاش بيحبس الدم، تيبزز باش دابا راه شي شوية ما بقاش. بقاو تردوا البال الاخوان في هذه الحرارة هذه راه بزاف قاصحة. هنا ما كنت داير لا تراز لا والو، كيف شفتوا راه اثرات عليا لدرجة انني رعفت. المهم ماشي مشكل، كملنا الخدمة ديالنا. هنا راه كنت مشيت شفت شي سلعه لواحد البنت من واحد المحل كانت طلباتني عليها. الخوت هذه دابا 1:45 بدات القضية تتعيا، غادي نبداو نجمعوا دابا باش يلاه نجيبوها قد مع ديك 3:30. صافي جا وقت الغدا، مشيت جبت هاد جوج سندويتشات، واحد ليا وواحد ليوسف، باش غير نكسروا به شوية وصافي، راه ما تيتسماش هذا غدا، المهم غير شوية وصافي. صافي تغدينا وبدينا كنجمعوا في السلعة انا وياه. وفاش كنكونوا كنجمعوا هي فين كتكون الحرارة بزاف، لانه كتكون ديك الساعة وصلت وقت النهار وكنبقاو نجمعوا ماشي تحت الظل تحت القيطون، واللي صعيب بزاف هما هاد البيجامات والكساوي كيخصك طويهم كاملين. صافي راه هنا كيف شفتوا راه كنبقى نطوي فيهم وحده بوحده حتى كدوزهم كاملين. وصافي المهم الجميع ما عندناش فيه بزاف، تقريبا شي ساعة ديال المكانة هكاك تنكونوا جمعنا وصافي. هنا راه كنا سالينا اخويا. صافي الخوت دابا سالينا الجميع، نمشيو نستراحوا. المهم كيف العادة ما تنساوناش شي like، شي تعليق زوين يموتيفينا باش نزيدو نخدموا اكثر، وهادشي اللي كاين. ان شاء الله وليا في راسكم، تشوفوا الفيديو الجاي.